أهلا وسهلا متابعينا في شركة أوربت للأجهزة الكهربائية. اليوم بدنا نتعرف على طريقة استخدام غسالة ال LG حجم 8 كيلو بالطريقة الصحيحة من أجل الحصول على النظافة المطلوبة وكيفية المحافظة عليها لعمر أطول. خلونا أول إشي نتعرف على ميزات غسالة ال LG وليش تعتبر من الغسالات الأولى على مستوى العالم. أولا بتيجي غسالة ال LG بخاصية الدايركت درايف، يعني انه الموتور بيجي متصل بشكل مباشر مع الحوض، وهذا بعطيها صوت انعم وعمر افتراضي اعلى. ثانيا تيجي غسالة ال LG بنظام الست حركات السكس موشن، واللي بتناسب مع جميع انواع الغسيل من اجل الحصول على افضل نتيجة لكل نوع. ثالثا نظام الانفرتر، يعني انها موفرة للكهرباء والماء. طبعا كيف انها موفرة للمي؟ ميزة غسالات ال LG انها بتستهلك مي على حسب كمية الغسيل اللي فيها، يعني اذا كانت كمية الغسيل قليلة فانها راح تسحب مي اقل، واذا كانت الكمية اكثر فراح تسحب مي اكثر. رابعا امكانية اضافة غسيل اثناء التشغيل، وهي هسه بنتعرف عليها في اثناء الاستخدام اللي هي الاد ايتم. و خامسا إمكانية ربط الغسالة عن طريق الواي فاي اللي هو النظام السمارت ثينك باستخدام الجوال، وهذا راح نشرحه بفيديو ثاني لاحقا. خلونا نتعرف على الأشياء الأساسية في غسالة ال LG. أولا في عنا هون كبسة الباور، هون بنضوي وبنطفي الغسالة. الشغلة الثانية اللي هي عنا العجلة اللي بالنص، هذا بيساعد انه نختار البرنامج اللي بتناسب مع الغسيل اللي بدنا اياه، فاذا حركناه يمين او شمال الضوء هذا بصير يمشي معنا وينتقل من برنامج للتاني. الكبسة الثالثة اللي هي كبسة التشغيل، بعد ما نختار البرنامج اللي بدنا اياه بنكبس هون على كبسة التشغيل، ومن هون بتبلش الغسالة تشتغل. والشغلة الرابعة اللي هي اللوحة اللي على اليمين، هاي اللوحة بتعرض لنا المعلومات الضرورية مثل الوقت، درجة الحرارة، سرعة الدوران، طبيعة البرنامج اللي احنا اخترناه، شو ميزاته، وهسا بنشرح لكم عنها كل كبسة لإيش هي. بالنسبة للوحة التحكم بالال جي بدنا نحكي عنها بشكل سريع، انه احنا اذا حبينا نتحكم في طبيعة البرنامج اللي احنا بدنا اياه بنقدر هون نتحكم بدرجة الحرارة عن طريق التمبريتشر، بنقدر نتحكم بدرجة الدوران عن طريق السبين، فكل ما بنكبس كبسة بنتقل من رقم للتاني. اذا بدنا نعمل اللي هي اضافة القطعة من الغسيل احنا نسيناها في اثناء التشغيل، بنكبس على كبسة الاد ايتم. هسا بالنسبة للكبسات الثانية في عنا هون كبسة الانتنسيف، التايم سيف، والرنز، والديلي اند. بنحكي عنهم هدول بشكل سريع، وكل وحدة تحتيها في كمان وحدة، في مثلا انتنسيف تحتيها البري واش، التايم سيف محطوط التيوب كلين، الرنز اللي هي العصير محطوط تحتيها الكريس كير، والديلي اند تحتيها محطوط التشايلد لوك. مش راح احكي عنهم كلياتهم، بس بدي احكي لكم عن الاشياء الاساسية. انه احنا اذا حبينا نحط قفل للغسالة مشان الأولاد الصغار بنستخدم نكبس هون لمدة 3 ثواني على الغسالة، فبتظهر لنا صورة القفل والإشارة CL، معناته إنه هيك الغسالة قفلت. مشان نرد نفك هذا القفل بنرد نضغط هون لمدة 3 ثواني على نفس الكبسة. والشغلة الثانية اللي هي كبسة البري واش هنا، فإذا ضغطنا لمدة 3 ثواني تكبس عنا هون كبسة البري واش. هاي هسا نحكي لكم عنها. هسا بالنسبة لطريقة التشغيل خلينا نشوف كيف الطريقة الكاملة لتشغيل الغسالة. اولا نضغط على كبسة الباور من هون، فبتضوي الغسالة مع اللوحة كاملة. اثنين نفتح حوض الغسالة وبنحط الغسيل اللي بدنا اياه جواها، فلنفترض انه احنا بدنا نغسل غسيل ملون، فبنحط الغسيل الملون فيها وبنسكر الباب. بنختار هنا البرنامج حسب طبيعة الغسيل اللي احنا بدنا اياه.
هسه ما بديش انا اقعد اشرح عن كل البرامج الموجودة، احنا بدنا ناخذ الطريقة العملية بالمناسبة لكل نوع غسيل. فالغسيل الملون انا بنصحكم بس بين برنامجين، برنامج اسمه الكويك 30 اللي هو برنامج 30 دقيقة بيجي 20 درجة الحرارة و800 الدوران، والثاني اللي هو برنامج الميكس. الفرقية بينهم انه الكويك 30 نستخدمه للغسيل الملون المش وسخ، يعني عندك غسيل ملون بس مش وسخ كثير، بس مثلا ريحة او اشي زي هيك، فبنستخدم الكويك 30. اذا عندك غسيل ملون وسخ وبدك يعني انك في بقع حابب انك انت تشيلهم كلياتهم، فبنستخدم برنامج الميكس. معدل برنامج الميكس حوالي ساعة ساعة إلا ربع، خلينا نحكي حسب كمية الغسيل اللي احنا بدنا إياها. فبعد ما نختار احنا اللي بدنا إياه، بنفتح هون الجرور، نفتح هون جرور، وهون بنحط تايد، ومن هون بنحط معطر. طبعا التايد هون اللي بنحطه فقط قدر فنجان قهوة او اكتر شوي، لانه مش منيح انه احنا نحط فيها تايد كثير، واذا كان في تايد سائل بكون احسن واحسن. والشغلة الثانية بنحط المعطر هون قدر كاسة خلينا نحكي. وهذا الجرور ما نحط فيه اشي الا اذا انت بتعرف شو استخدامه، واستخدامه مشان اللي بده يعرف شو هو، انه احنا اذا حبينا نعمل اللي هي تنظيف اعلى، فبنحط التايد هون قدر نص فنجان، وبنكبس كبسة مطولة على كبسة البري واش. البري واش اللي هي معناها شايفين هاي ضوء الجرور تبعها، وبنكبس هون كبسة مطولة على كبسة اللي هي البري واش. البري واش اللي هي ما قبل الغسيل. فاللي بتعمله الغسالة انه بتسحب التايد اللي موجود في الجرور هذا الصغير، وبتنقع الغسيل لمدة معينة حوالي من 10 لربع ساعة، وبعديها بتبلش بالغسيل المعتاد. فهي زي خلينا نحكي بتنقع الغسيل مشان تعطينا نظافة اكتر. بعديها بعد ما نقينا احنا الاشياء اللي بدنا اياها واخترنا احنا البرنامج المناسب، بنكبس هون على كبسة التشغيل، ومن بعديها بتشتغل الغسالة وبس تخلص بتزمر. هذا بالنسبة للغسيل الملون. بالنسبة للغسيل الابيض انا بنصحكم بس ببرنامج واحد اللي هو برنامج الكوتون، مش الكوتون بلس، الكوتون العادي. وهون اختاروا غيروا درجة الحرارة من 40 حطوها على 95 زي ما احنا هون شايفين. منغير زي ما حكينا هون عن طريق التمبريتشر بنحطها 95. ال 95 برنامج راح يعطيك غسيل ابيض كثير كثير نظيف. وزي ما قلنا اذا انتم حبيتوا تستخدموا اللي هو البري واش اللي هي النقع للغسيل، بنكبس هون على كبسة مطولة على البري واش، هاي شايفين ضوء، فبنقدر احنا نحط تايد في المحل اللي احنا قلنا عنه. برامج تانية للي بده يعني يستخدمها، برنامج هنا الديوفيت، هذا برنامج مناسب للحافات او للحرامات. طبعا احنا ما بنصح ان تحطوا حرامات الكبيرة، حطوا بس الحرامات الصغيرة، الحافات الصغيرة، شغل بابيات، شغل مثلا خوت مفردة، اشي يقدر يوسع في الغسالة، ما تحط حرام بجوز الكبير. عندك برنامج الجنتل كير، برنامج مهم للي عنده جلابيب واللي عنده عبايات وفساتين. فجنتل كير اللي هو برنامج للأشياء الحساسة اللي بدها عناية أكثر من غيرها. برنامج السبورتس وير، هذا للي بده يغسل الأواعي الرياضية، برضو كثير منيح هذا البرنامج. بقية البرامج أنا شخصيا ما راح يعني أتوقع حدا إنه يستخدمها. زي ما قلنا الملون اللي هو الكويك 30، والثاني اللي هو على برنامج الميكس، والأبيض بنستخدم هون برنامج الكوتون، وللحافات والحرامات نستخدم هون ديوفيت، والجنتل كير للعبايات والأشياء اللي بدها عناية أزيد من غيرها. بعد ما تعرفنا على طريقة تشغيل غسالة ال LG واستخدامها، بدنا نتعرف على كيفية المحافظة عليها وشو هي النقاط الأساسية اللي لازم ناخدها بعين الاعتبار. أولا لازم
نفقد الغسيل قبل ما نحطه بالغسالة، فنتأكد إذا في مثلا قطع معدنية، في حبسات، في دبابيس، أي إشي لازم نقيمه مشان ما ينزل في الغسالة ويأذيها. هاي النقطة كثير كثير مهمة. الشغلة الثانية، لازم ننظف الغسالة بين كل فترة والتانية من الكلس اللي راح يصير يتراكم فيها، وبتتم هاي العملية كالآتي، وتبعوا على هاي الملاحظة كثير منيح. أولا بنضوي الغسالة من هون، بعدين بنختار هون برنامج اسمه تيوب كلين، نكبس عليه لمدة 3 ثواني فبتظهر هاي الإشارة عنا. منحط هون اللي هو ملح الليمون او اي مادة تنظيف تانية، منسكر الغسالة ومنكبس على كبسة التشغيل. وهذا البرنامج مهم جدا ما يكون اي اشي جوا الغسالة، هذا من اجل تنظيف الغسالة. هاي نقطة كثير كثير مهمة، وهذا البرنامج فيك تستخدموه كل شهر شهرين مرة مشان ننظف الغسالة من جوا. الشغلة الثالثة انه احنا بعد ما ننظف الغسالة وبعد ما نستخدمها، يفضل انكم تخلوا باب الغسالة مفتوح بهاي الطريقة مشان ما تتكوم الرطوبة جوا الغسالة. وشغلة الأخيرة انه احنا لازم نفكر الفلتر اللي وراه اللي هو البربيش المي من الأوساخ والكلس اللي بيجي من المي نفسها، وهذا بيساعد انه يفوت ضغط مي احسن على الغسالة. طبعا زي ما قلنا هذا هو بالنسبة لاستخدام الغسالة بشكل عام. وفي كمان شغلة راح ننزل عنها فيديو ثاني اللي هي كيفية ربط الغسالة عن طريق الجوال، هذا راح ننزله بفيديو ثاني. وما تنسوا انه احنا راح ننزل فيديوهات بشكل شبه يومي على طرق استخدام الأجهزة الكهربائية والمحافظة عليها، وكيف احنا نستفيد منها بالشكل الصحيح. ما تنسوا تعملوا متابعة للفيديو وللقناة، وما تنسوا تعملوا لايك وشير على الفيديو مشان يوصل لأكثر عدد ممكن. وشكرا للمتابعة، مع السلامة.